السلام عليكم. يا حي الله. وعليكم السلام، تفضل. والله خير، بعد اذنك جايبنا حواله، ممكن تسلمنا اياها؟ يا ابشر، اهلا وسهلا. الحواله منين جايتك؟ هاي دولة؟ من المانيا. تمام. قديش مبلغ والله؟ 500 دولار. اسم المرسل؟ علي. لما وصلتك الحواله بتعرف عنها شيء ولا لا؟ ايه اكيد اكيد بعرف شغلك بعرف. تمام. لما ابوك تجوز امك اخذ عن حب ولا اخذ زواج تقليدي؟ تقليدي يا ابن الحلال. لما يوسف العظمة هجم على الفرنساوي جدك كان معه ولا لا؟ لا والله العظيم ما كان معه. ليف على المصحف الشريف انك ما نزلت على بيت ابراهيم وسرقت ذهباته. لك ذهباته شو يا ابن الحلال؟ والله كيلك مالي شغل بالموضوع كله بعضه. تمام. اعطينا هويتك اذا بتريد. نعتذر منك ما وصلنا شيء، رجعنا بعد اسبوع. الله يسود وجهك.